Adi Warlis est notre première invitée en ce qui concerne la partie artistique de notre émission de ce matin. C'est un chanteur, auteur, compositeur, interprète d'expression kabyle. Il vient de sortir une cassette qui s'intitule Ajou Hadj, le mariage, et qui est en vente au 120 boulevard de la Chapelle. Il vit à Paris depuis une vingtaine d'années où il exerce la profession de coiffeur. Il va nous interpréter une chanson de sa composition, Si on pouvait, et d'après ce que j'ai compris, ça voudrait dire avec des si, on mettrait Paris en bouteille. Adi Warlis. على غنت تعيش غريب وخفرت بتهنية الوكيل مزمرسن يدورت تجر وسن على غنت تعيش غريب وخفرت بتهنية مغنتني سنين نوان هيني نكفي مغنتني سنين نوان هيني نكفي وين الثمن الرقسان مازالو الهيلولة وين الثمن الرقسان مازالو الهيلولة شحال بلا قمر رجوك ندن بين شوية لو كان فيونا تنزلو الشدة تفك في الليل شحال بلا قمر رجوك ندن بين شوية لو كان فيونا تنزلو الشدة تفك في الليل يقول ندوى عالسوق سمح بسهت يفقع يسدوق وسدو غمو عدوي بالغير ومنار وين يقول ندوى عالسوق سمح بسهت يفقع يسدوق وسدو غمو عدوي بالغير ومنار يمكن ننسى راسل يورد نتسجل والسن قلق نتعيش بضريب نخطر في بتهنية يمكن ننسى راسل يورد نتسجل والسن قلق نتعيش بضريب نخطر في بتهنية مغنتني سنين نوان ذيني نكفى مغنتني سنين نوان ذيني نكفى وين الثمن مدقسان مازالو وين الثمن مدقسان مازالو يكتب باسمي الدنيا شفان مكيهارت بالدنيا همو بنت شحال نسن مكي يحلو قد دقيقة يكتب باسمي الدنيا شفان مكيهارت بالدنيا همو بنت شحال نسن مكي يحلو قد دقيقة مكميلة قيف النغر مع قلغاتي والسولو تكسيني ونوري حدر إذن ما تجيب قصر مكميلة قيف النغر مع قلغاتي والسولو تكسيني ونوري حدر إذن ما تجيب قصر إذن ما تجيب قصر إذن ما تجيب قصر إذن ما تجيب قصر